نعرف شو اللي مضيعنا. بصح سامحوني على ذاك الكلمة خوتي، شبعنا شبعنا شبعنا. احنا كنا مزاليط، كنا زينين، كي شبعنا ضعنا. وهذه مشي قالها هذا العبد الضعيف، قالها سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله ما الفقر أخشى عليكم. شيء يخاف علينا، ولكن أخشى أن تبسط. راكم فاهمين باللي رسول الله راه يحلف ولا لا؟ سادة، هذا رسول الله راه يحلف يا ساداتي، يقول والله ماني خايف عليكم الفقر، خايف عليكم الدنيا كي تنحل وتتنافسوها تروحوا فيها. هذا. واسأل الآباء والأجداد من كانت قلت الشيء كي كانوا، واعتبر بالأبناء والأحفاد.